عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد. شعارنا مع الله من هذه الليلة يا أخواني، شعارنا مع الله أن يعلق هذا القلب بالله عز وجل، وأن يتذكر قوله جل في علاه: وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والله عز وجل يا أخوان من رحمة أنه كتب على نفسه الرحمة، يقول الله عز وجل: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد رحيم بكل الورى والعبيد. سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد جنان الخلود ومنك المزيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعفو عني فذا يوم عيد وإن تعفو عني فذا يوم عيد.